مرحبا وأهلا وسهلا فيكن بعم باخد نفس، مساحة مناخد فيها نفس سوا، منهدي عقلنا ومنمشي خطوة صغيرة باتجاه الحياة يلي بدنا إياها. اليوم ما بدنا نحلل شي، ما بدنا نغير شي، بس بدنا نتنفس. إذا فيكن جربوا تقعدوا بوضعية مريحة، ظهركم مستقيم بس مش مشدود، إيديكن مرتاحة على إجريكن. إذا بتحبوا سكروا عيونكن. خلونا نبلش. خدوا نفس عميق من مناخيركن ببطء ببطء، واحبسوا النفس لحظة صغيرة، وهلأ طلعوا النفس من تمكن ببطء أكتر. منعيد، ناخد نفس ل4 ثواني ومنطلعه ل6. نفس عميق من المناخير، 1 2 3 4، احبسوا الهواء. وهلأ زفير بطيء، 1 2 3 4 5 6. بعد مرة نفس عميق من المناخير، حسوا الهوا عم بفوت بارد شوي خفيف. وهلأ زفير ببطء، حسوا بالهوا عم بيطلع أدفى شوي. هلأ خلوا النفس يمشي على طبيعته، ما تجبروه بس راقبوه. ركزوا على صدركن كيف عم يطلع وينزل، ركزوا على بطنكن إذا عم بيكبر شوي مع الشهيق يرجع ينزل مع الزفير. إذا إجت فكرة على راسكن منوجهها، ما منحاول نحللها، ما منمشي وراها، ما منحاربها، بس منقول بيننا وبين حالنا هيدي فكرة إجت على راسي. نرجع منركز على النفس. نفس داخل، نفس خارج. يمكن تبلشوا تفكروا بقصص لازم تعملوها، يمكن يطلع شعور، يمكن نبلش نقلق، طبيعي. بس نحن هون بهال5 دقايق سوا بس عم نتنفس. حسوا بالهوا عم بيقطع من طرف مناخيركن، يمكن تحسوا بفرق صغير بين الجهتين. ركزوا على أدق تفاصيل النفس، الصوت الخفيف، الحركة البطيئة. إذا ضعتوا شوي بس لاحظوا إنكن ضعتوا، وهيدا بحد ذاته وعي، ورجعوا تركيزكن من دون لوم، من دون حكم. رجعوا تركيزكن على نفسكن. نرجع بناخد نفس عميق مع بعض. خلوا الزفير يكون شوي أطول من الشهيق، شهيق، زفير أطول. مرة تانية شهيق، زفير أطول. كل زفير مثل كأنه عم نهدي جسمنا أكتر. ما في شي لازم يصير، ما في نتيجة لازم نوصلها، بس نحن وهالنفس. آخر نفس سوا، شهيق عميق، زفير أطول. ببطء منرجع وعينا على الغرفة اللي حوالينا، منحس بالأرض تحتنا، بالهوا حوالينا. إذا عيونكن كانت مسكرة افتحون على مهلكن. اليوم أخدنا 5 دقايق بس لنتذكر إنه النفس دايماً معنا، كل ما ضاعت الدنيا فينا دايماً نرجع لهون. شكراً لأنه أخدتوا نفس معي اليوم. إذا هالحلقة ريحتكن شاركوها مع حدا بحاجة لإلها. منلتقى بالحلقة الجاية.